75,000. والله يابا بلاش. شوفون احنا على ابواب شتاء، وكل بيت عراقي لازم يحتاج له محفوره. خلينا نشوف المحافير الجدد والمستخدم، خلينا نشوف اشقد اسعارهم يفرق بين الجديد وبين المستخدم. تعالوا وياي. اخي العزيز، المستخدم حسب الاحجام، مثلا اكو 2 في 3 15,000، 3 في 4 شوية اغلى، 3 في 5 بعد شوية اغلى، يعني مثلا اكو من 15,000، من 20,000 الى 120,000. كل ما يكبر الحجم، مثلا 3 2 في 3 6 امتار، هذا اصغر شيء، يجي 2 ونص في 3 ونص شوية اغلى، 3 في 4 شوية اغلى، 3 في 5 شوية اغلى، وتبدا من 30 الى 120 على المستخدم الياباني الاصلي. هذا الجديد مثلا 3 في 4 تقريبا حدود 90,000 تنباع، 2 في 3 تنباع ب 45، و3 في 5 تنباع شوي اغلى من 3 في 4، 3 في 6 تنباع بعد اكثر بعد، حسب القياسات. النوعية القماش هذا كله تركي على اساس خيط ماليزي حسب ادعاء الشركه، يعني ما نعرف عنها، بس اكو مستخدم احسن من الجديد، يعني اثخن. شوفون هاي المحافير المستعمله، كل واحدة يختلف سعرها عن الثاني، اسعار مناسبة من ال 30,000 الى ال 75، يعني الحالته ضعيفة ما يقدر يشتري جديد، يقدر يشتري مستخدم، والمستخدم مالهم يعني نظيف، ما تقول مستخدم فد تعبان، لا نظيف. وايضا اذا تريدون تشترون جديد موجود، نفس ما تشوفون هذا الجديد على ايدك اليمين والمستخدم على ايدك اليسار. صوروا لهم اخوي المستخدم. عندنا مستخدم تركي، عندنا ايراني كاشان. حلو، ايش قد اسعارهم؟ يعني كمثلا هذا مستخدم، هاي ايش قد سعرها؟ هاي 75. 75. هاي كم متر؟ شلون؟ 3 في 4، وعندنا الالوان والنقشات. حلو، بس تعال صور لنا اخوي، صور لنا. هذا كله تركي اخويا؟ كله تركي، كاشان ايراني، هذا الكاشان. هو الكاشان الايراني. صوره زين. كل واحدة سعرها يختلف عن الثاني؟ والله حسب النظافه، اكو كل واحد اغلى، اكو نظافات. حلو، يعني ايش قد نظيفة ايش قد سعرها يختلف عن اي. الثاني. نعم.